So كيف ما قلت لكم ملي كيوصلكم الورك بيرميت ذاتس ات، يعني كاع داك ديك التماره كاملها فاينل تقدر ترتاح. Hey everyone, ni hao. What's your Sue? My name is Sue, and today I'm gonna talk about how to come and work in China. I'm sure it's gonna be very helpful for those who wants to come and teach in China, so stay tuned and don't skip the video. One more thing, I'm not gonna be talking in English in this video because so many friends of mine from Morocco have asked me about. I couldn't answer everybody at the same time, so I've decided to make this video for them. For those people, I'm gonna put these subtitles down below. You can just read. And for Moroccans, I'm gonna speak in Darija. نقلبوها درجة. اليوم غنهضروا على كيفاش تجي تخدم في تشاينا، وماشي أي خدمة، تخدم teaching، تخدم as a teacher، تخدم as a student. قسمت لكم الفيديو اليوم لجوج ديال الأجزاء. الجزء الأول كيهضر على شنو خاصني باش نتقبل. والجزء الثاني كنهضر على الجزء الثاني غادي نهضر فيه على ملي غنتقبل شنو نقدر ندير، الوثائق اللي خصني نجمع، حيتاش ملي كتقبل كتبعكش لا تماره ديال الكاليزاسيون طلع وهبط ونزل وهنا وهنا وهنا. that's the difficult part. هذاك هو الجزء الصعيب بزاف. اهم حاجه خاص تكون عندك هي pronunciation. You have to acquire a really good pronunciation that looks like a native speaker even though you are not a native speaker. خاص لا pronunciation ديالك تكون مزيانه. ملي كنقول مزيانه ما تكونش فيها واحد اللكنه، يعني ما تكونش عندك واحد الاكسنت like خاص اللغه تاعك تكون neutral او لا تكون fluent like تكون عندك شي American accent ولا British accent or whatever. BA you have to acquire BA. You need to have a BA. Number 3 خاص يكون عندك clean criminal record، يعني تكون عندك ما تكونش عندك شي جناية من قبل، لا كنتي درتي شي حاجة ولا شديتي بالغلط ولا شي حاجة ولا عندك شي طبعة في الكريمينال ريكورد ما تكونش تجي أنتي. Alright. Number 4 هو experience. yeah خاصك تكون عندك تجربة. sorry ولكن it's everywhere، ماشي غير في المغرب. لا بغيت تخدم خاصك تجربة، وباش تكون عندك تجربة خاصك تخدم. وفهمت ستوب. هنا في تشاينا خاص ضروري تجربة، حيتاش الأغلبية تاع teaching كيكون في kindergartens ولا في primary school ولا هذا. خاص يكون عندك experience باش تقدر تتعامل مع اللي بعالك. minimum experience is 2 years. خاص تكون عندك عامين ديال experience باش تقدر تقبل. واخر حاجه اللي غتبان لكم شويه غريبه ولكن they really care about it، كيهتموا بها بزاف، هو المظهر ديالك بزاف. الا كنتي عندك ملامح اسيويه ما تحلمش تجي، عندك ملامح اوروبيه عندك دي شانس اكثر، يعني you have more chances to come over here and work because you look more European, you look more American, you look more British, you look more Australian. الشيء اللي خاص يكون عندك باش تقدر تدفع، باش يكون عندك chances باش تقبل. الوثائق اللي غتحتاجوا باش تدفعوا في حاله تقبلتوا غتحتاجوا تدفعوا البي اي ديالكم، ليسانس ديالكم تكون مترجمه بالانجلي، بيان سور مترجم محلف مسكين محلفينو. هذاك السيد خاصو يترجم لك البي اي ديالك ويترجم لك حتى الكريمينال ريكورد اللي هو السجل العدلي كتاخذ من عند البوليس. البي اي ديالكم والكريمينال ريكورد خاصهم يمشيو للتشاينيز امباسي. انتو حتى ما راه غضربوها، خاصك تمشي للتشاينيز امباسي وتقول لهم عملت لي عمل لا كاليزيو ليا هاد 2 وريقات، كاليزيوهم ليك ب 500 درهم بجوج، 250 درهم لواحد. من بعد ملي كيديروا لك ستامب في ديك الكوبي اللي مترجمه كوم راها يعني فاليد، ديك الساعه كتقدر تصيفطها لهم للتشاين. ما تقدرش تصيفطها لهم وهي غير كوبي عاديه من عند المترجم داتسيت، ما كيتيقوش، خاصهم الامباسي ديالهم هي الطبع جوا فايل ولا work permit form كيعطيو هاد الدوكيمنت اللي غيخدموا، كتعمر فيها لي زانفورماسيون ديالك وخصك واحد الساعه.
also غتخصك الكونطرا ديالك راه كتكتب عندك خاصك تسنيها وتعمل زافورماسيون ديالك فيها. الهيلث اكزامينيشن فول بودي هيلث اكزامينيشن خاصك تدوز على كلشي داكشي اللي عندك، خاصك تدوزي على اي حاجه، على القلب، على كدير تحاليل الدم، القلب، شنو كدير كلشي like everything، كاع التحاليل اللي كتحاول على بالك خاصك ديرهم. كوم كوا كتقول لهم راك صحيح ما في حتى شي مرض، ما في حتى شي عدوى، ما غاديش تجيب بلادهم وتجيب لهم شي مرض خبيث. سيرتيفيكيت ورك سيرتيفيكيت خاص تكون هي فيها عام، وهادشي كله غير باش تسهلك بلا ما تهلك. كله خاص يكون بلونغلي، خاص هادشي كلشي يترجم بلونغلي، وماشي ترجمو نتايا ولا نتيا. اتونسيون نو خاصك دي عند مترجم محلف. حق الله تنترجم هادشي وما نكذبش. مترجم محلف باش يتحلف لكم على الورقات ديالكم، وبيان سور من بعد ملي كتجمعوا الورقات كاملين كتجمعوهم كتخلطوهم كديروهم في كتلمه وكتشربوهم. عرفت حامضه. اما الكريمنال ريكورد مترجم، كتشد الورك اكسبيرينس تاعك مترجمه بيان سور كاشيه، كتشد الهيلث اكزامينيشن ديالك حتى هي مترجمه كاشيه، و كتصيفطهم اللي غيخدمك. هذاك اللي كيخدمك كيدفع لك الاونلاين ابليكيشن، كتاخذ 1 ويك، بعد مرة 2 ويكس على حسب الفيرجن فين دافع. ابخي كيرد عليك يقول لك تقبلتيه في الاونلاين ابليكيشن. لاباس سعداتي كايشن تصفيقات حاره. من بعد على سيدي الا تقبلتي في الفيرست ابليكيشن كيدفعوا لك الاكچوال ابليكيشن وتيقولوا لك صيفط لنا دوك الوراق، صيفطهم لنا الوراق اللي شدوهم يعني من المغرب حتى الشينوا. ما ديروش خطا اذا انايا صيفطتهم في البريد العادي من الانجليز ماشي من المغرب. اما كون صيفطتهم من المغرب كون عمرهم وصلوا. صيفطتهم من مانشستر من UK في الرويال بوست، زعما قلت راه UK وغيصيفطوا في الوقت. وهاد الحرام وصلوا لي على شهر. صيفطوهم في فيديكس ولا في داك الاخر ما عقلتش سميتو، المهم ما تعرفوا فيديكس وشي حاجه اخرى اللي كتوصل في 5 ايام ومضمونه. خلصوا ليها ليها خلصوا 500 درهم ماشي مشكل، ما تسقروا. صيفطوهم من بعد كيدفعوا دوك الورقات وكيردوا عليك يقول لك ها هو الورك بيرميت ديالك. الورك بيرميت تاعك فاش كيوصل لك الساعه ديال الزرده بحال اش ديتي الباك فرح دردك نقز الشط حيح whatever. كيما قلت لكم ملي كيوصلكم الورك بيرميت ذاتس ات، يعني كاع داك ديك التماره كاملها فانا ندخل ترتاح. كيوصلك الورك بيرميت كتشدو وكتشد الباسبورت ديالك وكتشد ولا كتشدي الباسبورت ديالك، كتشد الباسبورت وكتشد الورك بيرميت وكتشد الرونديفو اللي كتشد عند الامباسي واحد 300 درهم الا بغيتي تشد الفيزا تاعك في سيمانه. الا بغيتي تشد الفيزا تاعك في 3 ايام كتاخذ واحد 300 درهم شدها في سيمانه فابور الا ما خلصتي والو. وملي كتشد الفيزا ديالك كتقطع البي ديالك وكتجي بحال هكا كتشينا باش تخدم. وجود لاك. الا عندكم اي سؤال غير خليوه تحت في الكومنتس. I'll be glad to help. I always like to help and I'll always help. Thank you very much. That was Sue with you. Take good care and don't forget to subscribe and like the video. It was Sue with you and I'm zooming out.